Attaquant peut-être باش تماركي نهار ال match، faut s'attendre une célébration لفخر الدين ولا باش ياخذ بعين الاعتبار فريقه الام اللي تكون فيه يعني؟ Bien sûr، واحد شوف بالعشرة، وحتى كان سجلت ما نجمش نفرح contre جمعية اللي كانت عندها عليه فضل كبير، واللي كان ما جاتش CSS راني ما وصلتش اللي انا فيه تو. Stress اكثر من اللازم، رهبة ولا motivation اكثر من اللازم بالنسبة لك انت؟ والله رهبة ليه، bon صحيح واحد stressé شوية، لعب contre يعني جمعيته، contre صحابه، مش سهل. يعني لعبنا مع بعضنا بالقدا، هزينا des titres، عشنا مع بعضنا الحلو والمر كما نقولوا. ما واحد مادام موجود في ال domaine هذا نتاع football لازم يوري لي mental نتاعو قوي، لازم يوري لي هو professionnel في خدمته، لازم نقدم كل ما عندي في ال terrain ومن بعد نرجع صحاب. Orange.